تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. Voilà. ياه ريما، عندك خيط في راسك، هبوكش معناتها؟ معناتها ما غسلت شعري مليح. ايه تقدري تقولي، بصح يقول لك كي يكون خيط في شعرك تما حتجيك برية. اوهو برية، شكون مازال يبعث البراوات يرحم بابا كريمال؟ ما قلتي SMS، ما قلتي invitation فيسبوك، هباك نحلم انك تجيبي هاد المعلومات. تو ناس بكري يقولوا هكا، كيما par exemple ودا عينك دارت هكا يقول لك حتشوفي الغايب، ولا كلاك نيفك الدواس، ولا كلات يدك اليمنى دخلي دراهم، واللي صرات خرجي دراهم، ولا دخلت دبانه كبيرة تما راهم جايين الضياف، ولا كان حوته دارت زيكزاك تما راه جاية شتا ولا رياح، ما تعرفيهمش؟ لا لا، ولا كان هكا خزرت في ساعتي. لا لا، دي ما كاش منها، بكري ما كاش عندهم سوايع. سي اختي ما راكيش حافظه مليح دروسك، لا خزرت هكا في ساعتي ça veut dire جا الوقت باش تروحي ترقدي parce que عييتيني. هكذا bien. شوفي راني retard، ما لا غالب، هذه هي. بصح حبيت نسقسيك، علاش راح تدي لها زوج قراع jus alors كيما عندك مسكينه مريضه بالالزهايمر؟ و le problème خسارة فيها. يا ودي ماشي خسارة فيها، انا البارح رحت قعدت معاها 10 minutes، قصرت معايا وضحكت معايا ومن بعد نسات شكون انا. تسمى لو كان تديهم لها ولا ما تديهم لهاش كيف كيف. انا نقول خلي لنا وحده نشربوها مور العشاء، روح دي وحده وتكل على ربي. يا اخي تنسى normal، انا نديهم للزوج هكذا باش نعمر مليح يديا، فهمتي كيفاش؟ ومن بعد نعاود نجيبهم وخلاص. خي تنسى هو problème. ولو كان تفتحهم لك في زوج باش تشربهم. ايه نقول لك حاجة، ما عندي والو، نروح عندها نرفدك شي حاجة ولا نعطيها لها نقول لها واش راكي ماني ça va bien، نعاود نولي مليحة. عندي idée خير، ما تروحش كاع ولا تروح تشقي روحك، alors que هي تروح ولا ما تروحش ما راحش تشفع لك. اقعد نشوفوا فيلم ولا نشوفوا ماتش. اصبري دقيقة. Allô oui ماني، انا لو الناس وليد بنتك. يا ما عندكش وليد بنتك، نسيت كلش. ريمال اختيتي انا ديت لك 100,000 ولا نقول لك 200 خير. ريما انا والله ما فهمت دراهمك وين راهم يروحوا، كيما انتي كيما انا تاني نسحق دراهم و la paye ولات ما تكفينيش. اختي العزيزة عن بالك هادو كي نديهم ديتهم ليا، ديتهم للدار اللي رانا عايشين فيها كامل. هاد الدار لازم لها les détergents، لازم تتنقى، لازم نديروا لها nettoyage. شوفي كيفاش راهي مسخه، هذا ما كان. De toute façon 200,000 هادو اللي سلفتيهم السمانه اللي فاتت. ها شفت لك السمانه اللي فاتت؟ اي لا هكا سمحي لي، l'eau de javel يزيد لي غير l'allergie، والدار الحمد لله راهي نقية. حطها له وحده وحده يا خ ما باسالوش مهبول هذا، دوك هذا joueur هذا شو ما يجري ما يدير والو، كان في بلاصتو انايا. شو شو يا وشمخ تريكو شمخو برك، ماكش كاع تجري باك برك يحكمك الرادار، راك تجري fort. خي هدايا يخلص 350 مليون، افهمي دركا. 350 مليون في العام؟ ايه في العام، في الشهر برك. علاه واش هو يدير؟ واش قرا هذا؟ ايه واش نقول لك، دوكا هادو ما هكذايا، حنايا دوكا ربي خلقنا هنايا، خلقنا مخ يجي هنا، هادو لا لا، هادو عندهم مخهم في رجلهم، فهمتي كيفاش؟ دوك نفهمك، هادو لو كان زعما واحد يكاسيه، ويتفعص هكذايا، مخو يروح، مخو يروح، راحت حياته، راح كلش. شوف مسكين لولا ويبكي طاح. لا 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 طاح مسكين. غادك ما كاين والو، هذا ويربح في الوقت، هذا ما كان. انتيا كيفاش هو يربح في الوقت؟ شوف هو جا ليه الطبيب، اصبر، شوف هاو داواه مسكينه وناض الحمد لله ما تقاسش مخه. شوف نقول لك حاجة لولو، الطبيب هذا يخلص. واش يخلص؟ صدقني غير يخلص. نقول لك حاجة، يلحق مليار كي والو. شوف واش بك يداويهم كاع. مسكين هذا الطبيب مسكين، هذا maximum تاعو 50 مليون. هذا 50 مليون في الشهر؟ مين في الشهر؟ في العام. او علاه؟ هذه هي الله غالب. الطبيب قرا حياته كامل يخلص 50 مليون في العام، وال joueur يخلص 350 مليون في الشهر. شكون هذا راه يخلص فيهم؟ إيه شوفي انا en tant que sportif والله ما نقدر نفهمك على بالك. PC, première séquence, cinquième prise, troisième classe. ضحكاتك شوشو والله غير ضحكات. Silence. اسمع اسمع. هو عندك الحق على بالك، تعودش هذا الجو هذا. هاي مسكين علاه عطاها للدماغ. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامي ياب القوة بالشوكولا.